علاش كتجيو لكازا؟ علاش كتخليو هاد المنظر عباد الله وكتجيو تزاحموا وتعيشوا بدون كرامه في مدينه بحال كازا؟ تشم التلوث، تكرفص، تعذب. علاش؟ اخر فيديو كنت درت الاخوان من هاد البلاصه دارت اكثر من مليون ولا 2 المليون مشاهدات، قاصت بزاف ديال الناس. وفين ما كنجي لهنا كنطرح نفس السؤال: شنو اللي كيجعل شخص يمشي من هنا ويمشي لكازا؟ الخدمه غتقولوا لي الخدمه، كازا فيها الخدمه، شحال غادي تخلص في هاد الخدمه؟ شحال غيعطيوك؟ انت مشيتي من هنا ما عندك لا ديبلوم، ما كتعرف تمشي تخدم في صناك، شحال غتشد؟ 3000 درهم. راه بزاف د الناس كيهاجروا كيسحاب لهم كازا فيها الفرص ديال الشغل ديال نيويورك، وكتعداو على صحتكم، وكتعداو على اطفالكم، وكتعداو على صدركم. علاش كتخليو هنا وكتمشيو لكازا؟ الدراري كنهضر مع الدراري اللي كابرين في اوريكا، الدراري اللي كابرين في المناطق البدويه ديال المغرب، تعلموا الانترنت. خاصكم غير كونيكسيون. والديكم اللي كانوا عايشين في الجبال راه ما كانتش عندهم كونيكسيون، نقدروا نفهموهم، كان خاصو يهاجر باش يخدم. راه انت تقدر تهاجر وانت من هنا. وانا خير دليل على هذا، خليت كازا وجيت لهنا باش نكسب صحتي وصحه عائلتي وصحه ولدي سورتو. حنت الطبيب قال لي ما موالماش كازا. وكاع الدراري الصغار وكاع الاصدقاء ديالي اللي ولدوا في كازا عندهم نفس المشاكل: حساسيه، الضيقه، الفونطولين، لي كورتيكويد، وبنادم كيتنفخ. علاش كتخليو هنا الدراري وتمشيو لهيه؟ اللغه تعلمها في يوتيوب ولاو دورات فابور، تعلم اي لغه بغيتي. الفرنسي تعلمه، لونجلي تعلمه، وتعلم كيفاش تدخل فلوس وانت من هنا. خصك غير الويف. الا قلتي لي ما عنديش انترنت غنقول لك عندك الحق، اما الا عندك انترنت غتدخل فلوس من هنا. وبزاف ديال الدراري دايرين دورات فابور في يوتيوب، دخلوا تفرجوا ودخلوا تعلموا. ما ديرش الغلط اللي داروا والديك، ما ديرش الغلط اللي داروا جدودك، اللي خلاو هاد المنطقه بحال هكا. وفين خلقنا الله، راه هنا فين خاصنا نكونوا الاخوان. راه ما خاصناش نكونوا في غوتي، ولا خاصنا نكونوا في شارع المسيره، ولا خاصنا نكونوا في شارع الزرقطون. لا، خاصنا نكونوا هنا فين كانوا جدودنا، وهنا فين خاصنا نكونوا. ما تخليش هنا وتمشي باش تشد صالير ميزيرابل وتعيش مكرفص في مدينه اخرى وتكون غريب، حيت غتكون غريب. وكازا راه ولاد كازا وما خدامينش الاخوان، غادي يدخلوها في دماغكم. راه ولاد كازا وما خدامينش. كتسمعوا العاصمه الاقتصاديه والروينه، كاين البيستون، كاين باك صاحبي، كاين المعارف. هادشي اللي عندك ديبلوم، الا ما عندكش بلا ما نهضروا معاك. وهادشي كونطراتو الانترنت، كونطراتو. حيت الانترنت ما كتعرف لا عنصريه، ما كتعرف لا ولد الحاج بن عمر، ما كتعرف والو. كتعرف اللي كيستحق شي حاجه كياخذها. انت من هنا غتقدر تصاوب سيت لواحد في الامارات، وواحد في الهند، وواحد في امريكان. تعلموا لونجلي الدراري. هاد الميساج كنوجهو لكاع الدراري اللي في القرى في المغرب. تعلموا لونجلي وتفورماو في يوتيوب. كاع المعلومه راه فابور. شحال هادي راه كان خاصك تمشي للمكتبه وما عرفت شحال تضرب من كيلومتر وتسول وما تلقاش المعلومه ويخبيوها عليك. دابا كتدخل كتكتبها في جوجل كتطلع لك المعلومه، كيف انت اللي في اوريكا وكيف انت اللي في تكساس، نفس المعلومه. دونك استغلوا هاد الفرصه الدراري، استغلوا هاد الفرصه، وما ترتكبوش الغلط اللي ارتكبوا لي جينيراسيون اللي قبل منكم. غير بداو الدراري، غير بداو. دخل وبدا تقلب على شنو تقدر دير. تقدر دير الترجمه، تقدر دير المحتوى، تقدر تشرح لبنادم كيفاش يربي الماعز باللغه العربيه ودير لاباس. هادشي في صناعه المحتوى. تقدر دير حاجه اخرى من غير صناعه المحتوى. من هنا كيف ما قلت تقدر دير الترجمه، تقدر تصنع دي سيت، تقدر دير الجرافيك ديزاين. وهادشي تقدر تتعلمو دغيا. كاينين دورات فابور، ولكن خاصك اللغه، خاصك لونجلي، وخاصك تثق في راسك. وهاد الاصدقاء اللي دايرين هنا اللي غيبداو يضحكوا عليك، اللي كاينين في الجبل ويقول لك وراه جدك وما خرجش عاد انت تخرج، ما تسمعش ليه وبقى بوحدك. هذه هي النصيحه اللي غنعطي لكاع الدراري. الا عندك 18 عام تعلم تبقى بوحدك، والله العلي العظيم انت غتشكرني عليها. تعلم تبقى بوحدك، بقى بوحدك.
ما عندك ما دير بدوك الاصدقاء اللي غيبقاو يضحكوا عليك وغيجروك اللور. بقى بوحدك وجلس ورا بيسي وتعلم، ولا ورا تليفون ودبر على تليفون ولا دبر على بيسي. هما كاينين دراري هنايا كيبيعوا في التيميجه، كيبيعوا في السلميه، كيبيعوا في الكركاع. تقدر تجمع فلوس وتهبط لمراكش وتشري بيسي قديم ولا تشري تليفون وتدخل الانترنت وغادي تخدم. انا دابا من هاد الجبل كاينه الانترنت 4G ما مقطوعاش، والناس اللي ما عندهمش ال 4G وما عندهمش الويفي خاصهم يدخلوها. الجمعيات